خلاص يعتبر قفل اهو. بضايه مع فلفل اسود ومع ملح، حبه بقسماط سيبهم على جنب شويه، والسمك اتحط في الثلاجه حالا هيطلع. ولكن تعال قفل بس سريعا سلطه الرنجه ويخش يكون السمك بس اتشمع شويه. طيب سلطه الرنجه اللي عايز اعملها النهارده سلطه لطيفه جدا. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه عندي فيها بصلايه حلوه كبيره، بصل اخضر طبعا، فلفل حار مش اكيد مش كل الكلام ده كله، ممكن اخد برده فلفلتين كده خضر، وهعديهم عندي حبه خل الاول، وابدا انزل كده على طول. بسم الله. مش ثانيه جدا على الازعاج. سلطه سريعه جدا ولا اي شيء. نجيب عن طبق لطيف ونرفع السكينه، دي اهم شيء. نجيب عندنا سكليبر، نبدا نلم كل الكلام ده كله، ويلا بينا عشان نخش على السمك ونحمر. تاتش زيت زيتون على الوش، وممكن نجرنش بيه تاتش بابريكا بالشكل ده كده اهو، ونطلع بيه على طول على المائده. اشترك في باقات واتشت الشهريه بتبدا من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنويه بتبدا من 149 جنيه و99 قرش.